فيديو جديد في قناتكم ابروندر افيك سهام. اذا اليوم ان شاء الله غادي نخدموا الدرس الاول من الدوره الثانيه، صفحه 120 في هذا الفيديو هذه. نتمنى انكم تكونوا حصلتوا على نقاط زوينه في الدوره الاولى. مبروك النجاح للجميع، وحتى اللي ما توفقش انه يحصل على نقاط جيده ماشي مشكل، مازال الخير القدام ان شاء الله، مازال الدوره الثانيه تجاهدوا فيها اكثر واكثر. اذا كما العاده ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس هكذا باش توصلوا بكل فيديو جديد، وتتبعوني في مواقع التواصل الاجتماعي ديالي اللي هي الفيسبوك والانستغرام اللي كيحملوا نفس اسم القناه. اذا نبداو على بركه الله الدرس ديالنا. communication et acte de langage expliqué. donc كما كتشوفوا فيما تنشوفوا communication et acte de langage كنعرفوا على اننا عندنا ديالوج، ولكن قبل ما تنسمعوا ديالوج او لا تنشرحوه وتنشوفوه تنجاوبوا على الاسئله اللي تتكون avant l'écoute، يعني قبل الاستماع. الوغ هاد الاسئله هادو كنجاوبوا عليهم انطلاقا من الصوره. داكوغ الوغ الصوره شنو كنشوفوا فيها؟ il y a un médecin et un enfant ou peut-être la mère ديال هاد l'enfant. le médecin شنو تيدير؟ il consulte la santé de l'enfant. voilà. alors قالوا لنا qui sont-ils، يعني شكون هما هاد الناس؟ voilà غادي نقولوا ليهم le médecin un enfant et sa mère، يعني الطفل والام ديالو. السؤال الثاني قال لنا او سو تروفتيل، بطبيعه الحال غادي يكونوا ا لوبيتال، ياك يكونوا هما كيتواجدوا في لوبيتال. نقولوا il se trouve à l'hôpital. فوالا. الوغ قالوا لنا كو فونتيل، شنو تيديروا؟ هنا تنشوفوا على ان الطبيب كيفحص الصحه ديال هاد المريض ديال لونفون. الوغ غادي نقولوا لهم لو ميدسان consulte la santé de l'enfant. Voilà. alors pendant l'écoute، يعني دابا خصنا نسمعوا الديالوج ديالنا ونفهموه. فوالا هذا هو الديالوج. unité 4 communication et acte de langage. نتمنى انه يكون كيبان لكم مزيان. expliquer la page 120. la mère bonjour docteur، يعني السلام عليكم دكتور. le docteur bonjour madame، وعليكم السلام madame. la mère nous sommes venus pour consulter à propos de santé de mon fils، يعني قالت له جينا عندكم باش نستشروا معاك وتفحص الجسم ديال ولا الصحه ديال الولد ديالي. قال لها شنو لو ميدسان؟ قال بونجور يونس، يعني سلم على الطفل. الوغ يونس قال له بونجور دكتور. الوغ دو كوا سوفر تو، يعني قال له مناش كتعاني، شنو هي المعاناه ديالك؟ قال له جي دي دولور او نيفو دو فونتر، يعني عندي الالام في البطن ديالي. viens ici, montre sur cette paillasse et laisse-moi voir. ton ventre est ballonné. قال له اجي لهنايا، طلع فوق هاد الباياس اللي كيكون يعني هذيك البلاصه فين كيكونوا فين كيجلسوا المرضى. قال له وخليني نشوف. قال له البطن ديالك بالوني من فوق. cela me fait mal quand vous appuyez avec votre stéthoscope. قال له راه كضرني يا دكتور ملي تتبرك عليا بداك لو ستيتوسكوب ديالك، اللي هي هاد الاله هذه، ديك السماعه اللي كيكون كيدير الدكتور. alors قال له tu as certainement mangé de mauvais aliments. قال له نتايا بالتاكيد 100% راك كليتي شي حاجه ماشي هي هذيك. قال له يونس hier j'ai mangé un sandwich dans un snack du quartier avec une variété de sauces et en rentrant j'ai pris des chips. قال له البارح راني كليت واحد الساندويتش في واحد السناك حدانا في لو كارتيي ديالنا، وكان وكليت معاه لا صوص بزاف.
قال له ملي كنت داخل للدار يعني خديت دي شيبس جي بري دي شيبس. لو ميدسان اشنو قال ليه؟ il faut bien faire attention à ce qu'on mange. قال له خصنا نردو مزيان البال داكشي اللي تناكلو. le corps a besoin de la bonne nourriture. قال له لان الجسم ديالنا راه محتاج للتغذيه السليمه pour fonctionner باش يقدر يخدم لينا. pour cette raison لهذا السبب il est nécessaire de diversifier les aliments en quantité raisonnable. قال له ضروري خاصنا نقسموا الماكله ديالنا لواحد لا كونتيتي raisonnable يعني بكميه معقوله يعني ناكلو بكميه معقوله. il faut prendre des fruits des légumes des produits laitiers de la viande. قال له خصنا ناكلو الفواكه لي فروي ناكلو لي ليغوم يعني الخضر ناكلو لي برودوي ليتيي يعني المشتقات ديال الحليب هاد ليتي جايني من لو لي دو لا فياند ناكلو اللحم دو بواسون ناكلو لو بواسون يعني السمك دي ليغومينوز لي ليغومينوز هما القطاني دي زو لي زو هما البيض. اتونسيون بغيت غير نشير واحد الامر هنايا هاد الكلمه هادي ديال البيض فاش كتكون في المفرد كنقول لا ان نوف ماشي مشكل نكتبها هنايا. الوغ ان نوف كنطقوا هاد الاف، ولكن ملي كتكون في الجمع ما تنطقوش ديك الاف تنقولوا دي زو بلا اف دي زو ماشي دي زوف. داكوغ هادي ردوا ليها البال عافاكم، هادي غير اونتر بارونتيز معلومه خصكم تعرفوها. Alors, etc. Il faut aussi prendre suffisamment d'eau et de jus. قال له خصنا ناخدو حتى الماء والعصائر. Il faut mieux éviter de la consommation excessive des graisses saturées comme la charcuterie, le beurre, les graisses animales et éviter aussi le sucre artificiel. قال له خصنا نتجنبوا ما امكن اننا نستهلكوا لي غريس يعني الدهون بحال مثلا لو بور الزبده بزاف لي غريس انيمال داكور اي ايفيتي اوسي لو سكر ارتيفيسيال يعني ايفيتي وتتجنب بزاف السكر يعني ما تاكلش السكر بزاف. فوالا الوغ دابا فهمنا هاد الديالوج مزيان نمشيو نجاوبو على لي كيسيون. قال لك جو كوش لا بون ريبونس. يونس et sa mère sont chez واش لو ديريكتور دو ليكول لو دونتيست او لا لو ميدسان يعني يونس والام ديالو فين مشاو عند المدير ديال المدرسه او لا عند طبيب الاسنان او لا عند الدكتور او لا الطبيب دونك مشاو هما عند لو ميدسان. Alors il a mal aux dents ولا aux genoux ولا au ventre يعني واش هو كيضروه سنيناتو لي دون او لا لي جونو ديالو اللي هما الركابي ديالو او لا لو فونتر الكريشه ديالو. alors طبيعه الحال كضرو لو فونتر. il a mangé واش كلا une pomme pourrie يعني تفاحه خامجه بوري هي خامجه. un tagine يعني كلا طاجين او لا كلا un sandwich et des chips هو كلا un sandwich et des chips. D'accord. ماكله لا طاجين لا تفاحه خامجه. فوالا الوغ نمشيو نشوفوا السؤال الثاني اشنو تيقول لينا. قال لك à partir des images suivantes je nomme 4 fruits et 4 légumes يعني من خلال هاد الصور هاد الصوره هذه فيها الفواكه وهاد الصوره فيها الخضر. الوغ غادي نديرو 4 ديال الفواكه و4 ديال الخضر. الوغ بالنسبه لهنايا شنو تنشوفوا هذه فرصه يعني باش تعرفوا اسماء ديال بعض الفواكه والخضر بالفرنسيه. وطبيعه الحال هاد لونيتي هذه عامره بزاف وغنيه بالمعلومات وبالمصطلحات المهمه جدا. الوغ عندي هنايا مثلا لا بانان انا غادي نحاول نعطيكم هادوك اللي ما معروفينش بزاف. باغ اكزومبل لا بانان لورانج لا بوم هادو معروفين. لا فريز حتى هي. الوغ مثلا لو عنب شنو تنقولوا ليه لو غيزان. داكوغ الوغ الرمان تنقولوا ليه لا غروناد الرمان. حاولوا ديروا شي مذكره تبقاو تكتبوا فيها هكا المصطلحات وتعقلوا عليهم. اناناس عندنا لا بواغ هي اللي تنقولها الاجاس لا بواغ.
شنو ممكن نزيدو؟ لا بوم عندنا، لا فريز. الوغ هادو معروفين، ناخدو وحده منهم ونقولو لا بوم يعني تفاح. فوالا. الوغ نمشيو دابا للخضر. الوغ بالنسبه للخضر عندنا الدنجال ولا الباذنجان اللي كنقولوا ليه اون فرونسي لوبرجين. ياك عندي الجزر اللي تنقولي ليه لا كاروت. عندي الفلفله ولا الفلفل اللي تنقولوا ليه بوافرون. الوغ لو بوافرون هي الفلفل. عندنا ايضا البصل تنقولوا ليه لونيون. اتونسيون بزاف ديال الناس اللي كيديروا خطا في هذه الكلمه هذه تيقراوها وانيون، هي كتكتب او اي، ياك كتكتب او اي و او اي سو برونونس وا، عندكم الحق، ولكن هذه الكلمه هذه كتقرا اونيون اولا لونيون، ان اونيون ماشي لوانيون. صافي، هذه بين قوسين. فوالا. الوغ نزلو دابا التمرين الثاني، نشوفوا من بعد شنو قالوا لينا. je mets vrai ou faux devant chacune des phrases suivantes. اذا هاد الجمل هادو غادي نديرو فيهم صحيح او خطا. le corps a besoin seulement de pain pour bien fonctionner. يعني قال لك الجسم ديالنا محتاج فقط الخبز باش يخدم. هذه فو. الوغ هو ما محتاج هذا الشيء، محتاج بزاف ديال الحاجات. il faut prendre des conserves et des sucreries tous les jours. يعني قال لك خاصنا ناخذوا لي كونسيرف. لي كونسيرف هما المعلبات والسكريات بزاف ناخذوهم بكثره دائما. الوغ سي فو، ما خصناش ناخذوهم. une bonne alimentation est variée en quantité raisonnable. يعني تغذية سليمة تتكون بالكمية معقولة ديال الماكلة. الوغ سي فري، راه قالها الدكتور يونس. Voilà. Alors l'eau et les jus ne sont pas indispensables. يعني قال لك الماء والعصير ماشي ضروريين. indispensable يعني اساسيين وضروريين. هذا سي فو. علاش؟ لان الماء ضروري، سورتو الماء شي حاجه اللي ضروريه، خصنا نشربوا الماء بكثره. Alors j'écris le premier conseil que le médecin a donné à Younes. يعني شنو هي النصيحه الاولى اللي عطاها لو دكتور ليونس؟ الوغ النصيحه الاولى اللي عطاه نرجعوا لهنا. الوغ هو il faut bien faire attention à ce qu'on mange. يعني خصنا نديرو يعني نردوا البال مزيان داكشي اللي تناكلو. الوغ غادي نقولوا il faut bien faire attention à ce qu'on mange ou à ce qu'on mange. Voilà. Après l'écoute, je cite les aliments conseillés par le médecin et j'en ajoute d'autres. يعني شنو هما هادوك المواد اللي ينصح بهم الدكتور ونزيدو شي حاجه من عندنا. الوغ هو تنصح بلي فخوي، لي ليغوم، ياك لي برودوي ليتيي يعني مشتقات ديال الحليب. Voilà, le poisson, de la viande. Voilà, نديرو 3 د النقط لانه هو قال بزاف. Alors je cite les aliments déconseillés par le médecin et j'en ajoute d'autres. يعني شنو هما المواد اللي ما كينصحش بهم الدكتور ونزيدو شي حاجه من عندنا. alors هو ما تنصحش بلي غريس، ياك لي غريس يعني الدهون. فوالا لو بور الزبده بزاف، لا شاركوتري حتى هي، لي شيبس نزيدوها من عندنا واخا هو ما قالهاش، لو شوكولا، الشوكولا زوين ولكن ما خصوش يتكال بكثره لانه تيضر، لو سكر ارتيفيسيال
لا لي سكريري اون جينيرال، السكريات بصفة عامة ما تنصحوش بيهم. فوالا. فوالا غادي نشرح دابا جو روتيان، نقراها ونشرحها. pour demander une explication qu'est-ce qu'on dit, on dit pourquoi. يعني باش نطلب من شي واحد الشرح ديال شي حاجه الوغ تنقول لماذا. donner une explication on dit parce que، يعني باش نجاوب تنقول لان ولا car. vocabulaire la gastronomie. لا غاسترونومي هي فن ديال حسن الاكل، يعني الاكل يكون زوين. لا نوريتور يعني التغذيه، لا كويزين المطبخ، لو غو يعني الذوق. يعني هادو كلمات ومصطلحات كتخص هذا المجال هذا ديال التغذيه. الوغ لي فيرب دو لاليمونطاسيون يعني الكلمات ديال التغذيه شنو هما؟ ديجوني، ديني، غوتي، بروندر، كويزيني، بوار. الوغ ديجوني مثلا، ديجوني هي كنتغدى، ديني هي كنتعشى، غوتي يعني تندير الغوتي، بروندر يعني تناخد مثلا بروندر لو غوتي ولا بروندر لو ديني، كويزيني يعني تنطبخ، بواغ هي تنشرب. الوغ pour préciser une quantité يعني باش نبريسيزي شي كميه الوغ تنقول با دو، بو دو، بوكو دو. يعني مثلا نقول لك جي مونجي بوكو دو بواسون يعني كليت بزاف ديال الحوت، ولا مثلا جي مونجي بو دو بواسون يعني كليت شويه. يعني هنايا تنهضر على لا كونتيتي صافي يعني الكميه. الوغ لي غوبا شكون هما الوجبات اللي عندنا لو بتي ديجوني اللي هو الفطور، لو ديجوني هو الغداء، لو ديني هو العشاء، اي لو غوتي هو كسكروط اللي تنديرو في العشيه. انتروجي سور لا سونتي يعني باش تسول شي واحد على الصحه ديالو شنو كتقولوا؟ سا نو فا با، il y a un problème يعني واش مريض، واش عندك شي مشكل. اكسبريمي لا دولور يعني باش تعبر على الالم ديالك شنو كتقول؟ افوار مال ا، وكتذكر من موراها لا بارتي دو كور يعني فونتر، مال ا لا تيت الى اخره. صافي افوار مال ا يعني عندي الالم في هاد البلاصه هادي وكتذكر هذيك البلاصه. نو با سو سونتير بيان يعني ما تنحسش براسي مزيان، مثلا نقول لك جو مو سون با بيان. avoir de la fièvre يعني في السخانه، لا فيèvre هي الحمى او السخانه. se soigner يعني باش نتداواو شنو تنديرو؟ utiliser une pommade يعني غنستعملو شي بوماده. prendre un médicament ناخدو شي دواء. du sirop appliquer un pansement يعني السيرو مثلا ناخدو شي سيرو اولا شي دواء ونابليكيو شي بانسمون. بانسمون يعني الفاصمه اللي تنديروها ملي تضرنا ملي كنجرحو. لي بتي بروبليم دو سونتي يعني شنو هما المشاكل الصغيره ديال لا سونتي ديال الصحه. ان كو دو سولي يعني شي واحد ملي تضربو الشمس، دو شالور اولا دو شالور. اون بيكور دو موسيك، بيكور دو موسيك يعني فاش كتعضك شي بعوضه ولا شي شي نمله ولا شي حشره اون جينيرال. ان روم هو الزكام يعني الرواح. توسي يعني السعال، هذه كتجيني من الكلمه ديال لاطو. لاطو هي السعال، السعال هي فاش كنكونوا تنكحوا. الوغ توسي يعني تنكح. داكوغ. الوغ par petits groupes j'entoure les aliments à prendre chaque jour et j'entoure et j'explique pourquoi. alors هنايا هاد الكلمه هنا هاد الصور غادي ندوروا على الحاجه اللي خصنا ناكلوها دائما ونقولوا علاش. الوغ هنايا مثلا عندنا هاد المشروبات الغازيه ما خصناش ناكلوها ديما، اصلا هي ماشي زوينه للصحه ديالنا. هنا عندنا الحلويات وداكشي ديال السكر الوغ ما يمكنليناش ناكلوهم بزاف. الوغ ايسي عندنا لي ليغوم اي لي فروي بيان سور خصنا ناكلوهم. الوغ هنا عندنا لو بواسون بيان سور خصنا ناكلوه، ولي شيبس نو ما خصناش ناكلوهم دائما. الوغ باش نعطيو واحد ليكسبليكاسيون صغيره نقولوا لو كور ا بوزوان دي ليغوم اي دو بواسون يعني الجسم ديالنا محتاج
الخضر والسمك car ils sont riches en vitamines et minéraux يعني حيت هما غنيين بزاف بالفيتامينات وبالمعادن. Voilà mes chers élèves, le cours d'aujourd'hui كيتسالى حدانا. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان معايا. كما العاده ما تنساوش انكم تخليو لايك الا عجبتكم طريقتي في الشرح، ونتلاقى بكم ان شاء الله في فيديو جاي مع دروس جديده باذن الله. au revoir.